سلامي على أهل الحديث فإنني نشأت على حب الأحاديث من مهدي، هم نشروا في الكون سنة أحمد بلا صدر منهم فيها ولا ود. أيها الإخوة، عزنا وشرفنا وسعادتنا بحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحب سنته والعناية بأحاديثه وآثاره. يقول الإمام أحمد رحمه الله عن الفرقة الناجية: إن لم يكونوا أهل الحديث فلا أدري من. أيها الأخوة، إن جمعية أهل الحديث المركزية من الجمعيات الرائدة ليس في مستوى باكستان فقط، وإنما في العالم الإسلامي كله، بل في العالم أجمع. زرت أمريكا وزرت بريطانيا وزرت أماكن شتى في العالم، فوجدت لأهل الحديث دعوة، ووجدت لهم مساجد، ووجدت لهم نشاطا يشكرون عليه. ليس هذا تعصبا ولا تحيزا، فكل مسلم ينبغي أن يكون أهل حديث.